والناس بغيتوا وليداتكم يتفوقوا في الدراسة هو اللي يقراو مزيان ويجيبوا نقطة مزيانه، عليكم بهذه الكلمات. اسمع ليا وطبقوهم وما يكون عليها الخير. ولا كنتي اول مرة تتفرج فيا، برك لي علامة الزائد، واحد القليب وشي commentaire يكون زين، و partager باش تعمل فايده للجميع. هاد الكلمات طبقوهم وعطيهم وليداتكم حفظوهم. كان وليدات صغار الا دخلتهم من المدرسه، قراو عليهم بنفوسكم في كاس ديال الماء وعطيهم يشربوا ودوزيهم على وجوههم. كانوا وليداتكم في الاعدادي ولا في الثانوي، اعطيهم هاد الكلمات يحفظوهم ويكون غير الخير ان شاء الله. هاد الكلمات اسمع لي مزيان. بسم الله الرحمن الرحيم. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله. طبقوا هاد الكلمات وحفظوهم ودعيوا ليا والوالدية، وإن شاء الله يكون غير الخير. فهمتوا؟ الواقع راك فهمتوا وقطاع.